ولاو نصابه معروفين وعايشين في المغرب ومعروفين ونصبوا على المغاربه، ولكن المغاربة ما داروش بهم شكايات. ما تنعرفش انا علاش المغاربة عندهم مشكل حساسية مع البوليس، مع المؤسسة الامنية. المغاربة عندهم حساسية مع المؤسسة الامنية، تيتنصب عليه ما تيبغيش يمشي عند البوليس. علاش؟ ما عرفتش، تيخاف، تيقول ليه راسو غيدخل مع الباب وغيسدو عليه. راه سميتها مؤسسة امنية كتحافظ على الامان ديالك. خاص واحد شوية الوعي يطلع. نصب عليك واحد سير شكي به، مالك اش خسرتي؟ ما خسرتي والو. انت ملي بغيتي تجمع ليه الفلوس وتصيفطهم، مشيتي تجري للبنكه ومشيتي هنا وجمع هذا، كنتي مسالي. ملي نصب عليك في 30 مليون ولا 20 مليون ولا 10 مليون ولا 5 مليون ولا غا 100,000 ريال، ما بغيتيش تنوض تمشي تدعي. خاص شوية الوعي بهذه المسائل يتبدل. وانا كنصح الناس، نصب عليكم شي واحد groupe، دير groupe، جمعوا الناس، فهمتي؟ تجمعوا كاملين، عطيو باش شوية بنادم يجمع راسو. لانه والله الا سايبه، انا نقول لكم المغرب سايبه بالجهد، وسايبه بالجهد، سايبه بالجهد. شكرا على متابعة الفيديو. للتواصل معنا المرجو ترك رسالة على الأرقام التالية.